السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في هذا الثقة. هذا الثقة كما عودتكم toujours تجيكم بجديد. ال week-end هذا اللي tellement نتوما حوستوا على le salon Prestige هذا اللي تظلوا تقولوا لنا وراه بريستيج راهو ما بانش، راهو ما بانش. هذا الخطرة البريستيج راهو ولا كما يقول لك toujours بالطبعه تاعو، حاب يقول toujours la finition le même، mais هو toujours ب décor جديد، ب tissu جديد، بحاجة جديدة. هذا الثقة كما عودتكم toujours تخمم على ال client تاعها، خدمتكم حاجة في الخشين. بريستيج اللي فيه 8 places ماشي 7 places. بريستيج اللي بقى toujours بالسومه تاعو وهي اللي 14 مليون و800، ونساعدوا خاوتنا الكرام. بريستيج اللي خدمنا له deux banquettes 3 places 3 places، حاب يقول هذه côté droite راهي ب 3 places و côté gauche راهي ب 3 places ماشي 2 places. نولي من هنايا اللي خدمنا لكم فيها هنايا كامل حاجة بالوسع، la finition ما شاء الله في l'antitache مخدوم بالسولو ما شاء الله، حاجة اللي تقول la gamme، حاجة اللي تقول la finition، حاجة ثقل. حاب يقول la boiserie نتاعو، اللوح تاعو حاجة في ال bois rouge première، حاجة اللي الانسان نتحداه ومن هذا المنبر من هذا ثقة يجي يرفد salon Prestige ولا salon Pilote ولا salon XS. تعرف باللي هنا في الثقة تاعنا toujours حنايا نخدموا لكم حاجة تاع la gamme، حاجة تاع كما يقول لك toujours من صنع محلات اثاث الثقة. الصالون هذا اللي قلنا فيه 8 places، ال banquette تاعو اللي ترفد 3 places كما عودناكم، تقدر ترفد حتى 5 places. هذا ال banquette تاعو حاجة في العريض، la finition تاعو ما شاء الله. خدمنا لكم les pieds تاعو، الرجلين تاعو حاب يقول le hêtre première، ال hêtre هذا وهذا المقعده تاعو خدمنا لكم toujours هنايا. كي تشوف la gamme تاعو ولا القاعدة تاعو c'est D36، ما عنده ما يهبط، يقعد هو هو. حنايا هنايا في هذا الثقة واش راح نعطيكم la garantie، la garantie تاعو يقطعوه لكم الاولاد علينا، يقطعوه لكم الجيران علينا، يقطعوه لكم n'importe واحد ولا يتقطع ولا يهبط. هذه ال matelas تاعو garantie من مؤسسة هذا الثقة، حاب يقول ظالم ولا مظلوم. السعر تاعو كما قلنا لكم 14 مليون و800. نروحوا لل deux places تاعو اللي درناه لكم style anglaise، حاب يقول sans accoudoirs، ما فيش ال accoudoir. هاوليك القاعدة تاعو à l'aise à l'aise، حاجة ما شاء الله، انسان كي يقعد يرتاح. اللي خدمناه toujours la finition toujours ما شاء الله. هنايا خدمنا لكم هنايا renforcé ناه، هذه القاعدة هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا ال côté هذايا toujours ب la force، حاب يقول الصالون في الثقيل ما شاء الله، la finition وال décor. le tissu تاعو demandé على حساب le goût تاعك، هذا الثقة تخدم لكم n'importe couleur على حساب واش عندنا في la matière في المحل. واش نقول لكم في الاخير، هذا الثقة toujours توعدكم بجديد. حنا واش راح نقول لكم متابعين الاوفياء خاوتنا surtout ناس الغربة اللي toujours يتصلوا بينا، خونا عمر ما ننساوكش، الصالون تاعك راهو واجد ب la commande تاعو، مرحبا بك toujours عندنا في محلات هذا الثقة. ان شاء الله من هذا المنبر ان شاء الله يروح علينا هذا الوباء وتفتح الطريق ويجوا خاوتنا اللي كاع في الغربة واللي راهم هنايا يشرفونا بالحضور. وكثر خيركم اللي راكم ديرونا في ال j'aime، اللي راكم abonnés معنا كثروا من ال partage، خلي la famille يشوفوا، الجيران يشوفوا. حنايا هنايا رانا هنا غير سبه باش نعاونوكم و toujours نفرحوا بكم. واخر الكلام سلام.